السلام عليكم البنات، خواتاتي الغزالات والأمهات الغاليات، أشنو أخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى أنكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير، ويلقاكم الفيديو ديالي إن شاء الله في أحسن الأحوال وفي صحة جيدة. روتين جديد نبداوه كيف العادة بالصلاة على نبينا، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قبل ما نبداو الروتين ان شاء الله بحول الله، بزاف منكم البنات اللي كيتفرجوا وما كي ما كيخليو لي لا لايك لا كومونتير، وكذلك بزاف منكم اللي كيتفرجوا وما مابونيينش معايا في لاشين. كلشي البنات كيطلع ليا وكلشي كنشوفو، لذلك الحبيبه ديالي خلي لي واحد ابوني باش تفرحيني، كذلك فعلي زر الجرس باش يبقى يوصلك كل جديد. جايين فيديوهات اللي قمه في الروعه، قمه في التواضع، وقمه في البساطه ان شاء الله بحول الله. غادي يعجبكم وغادي يعجبكم ان شاء الله. ما تنساوش اختكم، واكيد مرحبا المتتبعين الجداد. كنقول لكم مرحبا بكم، داركم، قناتكم ان شاء الله. بكم انا غادي نزيد القدام. كيف كتشوفوا اليوم روتين نهايه الاسبوع اولا روتين بدايه الاسبوع. نهار التقضيه البنات باش نمشي نجيب خضيره اكيد، فولا بد من هذا الروتين هذا البنات. كناخذوا واحد الزويف، كندوزو على الثلاجه ديالنا كامله، كندوزو على المنظمات ديالنا البنات. زويف على الاقل غير شويه ديال الخل هكا البنات، كنقتلوا ديك راكم عارفين ديك البكتيريا الضاره والى اخره. كنحطوا الخضيره ديالنا البنات في بلاصه اللي نقيقيه، في الثلاجه اللي تكون نقيقيه. راكم عارفين حتى الثلاجه كتكون شاده بزاف ديال البكتيريا وبزاف ديال الجراثيم. هكا البنات كنحافظوا على صحيحتنا وصحيحه وليداتنا. كيف كتشوفوا فانا هنايا غادي نبدا ننظم الخضيره ديالي. مهم البارح في العشيه خرجت تقضيت. في الوقت اللي مشيت جبت فيه، الناس اللي شافوا الفيديو ديال البارح غادي يعرفوني علاش هضرت. مشيت خرجت البارح، مشيت كنقلب على الحامض، و كذلك جبت خضيره اللي كانت ناقصاني ديال الاسبوع. فما جبت شي حاجه كثيره بحكم انني مشيت البنات حتى العشيه. لقيت الجوطيه ما فيهاش بزاف ديال الخضاره، ما عرفت غير شي جوج ولا ثلاثه هكا. المهم حاولت انني نجيب داكشي اللي كاين وصافي. كيف كتشوفوا هنايا الخضره مورا ما جبتها البارح خليتها في البلاستيكات ديالها. صراحه قلت ما غاديش نردها اكيد في الثلاجه بلا ما نمسحها، بلا ما نمسح المنظمات ديالي. راكم عارفين ضروري من ديك المسيحه، ضروري ما الخضيره كتكون اعزكم الله مطيحه الزبل ديالها، مطيحه التراب الى اخره. المهم ضروري من ديك المسيحه. هكا البنات كيف كنقول لكم ديما، نقع على نقا راه ما كيخليش الشقه. هنا كنمسح القرعه ديالي لحقاش لقيت الخضيره في البلاستيكات البنات عرقات، بالخصوص هاد القرعه هادي. فبدلت ليها البلاستيكه ديالها وغادي نمسحها، واكيد غادي نردها في البلاستيك البنات. البلاستيك تيعاون شي خضيره، شي انواع من الخضره كيعاونهم على انهم يبقاو طريين بحال هكا القرعه. وخيزو وكذلك البنات الدرنجال، الشيفلور، هادو من بين الحويجات اللي كيبغيو يبقاو في البلاستيك البنات. الا حيدتيهم من البلاستيك فراهم كيلواو، كذلك الفلفله الى اخره. المهم الحاجه اللي ما كتبغيش البلاستيك البنات هي البصله، فاكيد البصله ما كنديروهاش في الثلاجه، كنخليوها على برا. وكذلك البطاطا. بالنسبه لي انا البنات البطاطا فكنديرها في الثلاجه، ما عنديش فيها اشكال كاع. صافي كنديرها في الثلاجه في الصنيديق الثلاجه وكتبقى مزيانه. كدوز لي الاسبوع ديالي اولا حتى 10 ايام كدوزها لي مزيانه. ما كنحتاجش انني كاع نحطها زعما على برا ولا شي حاجه، ولكن كاينين الناس اللي كيحطوا البطاطا على برا ما كيوقع فيها حتى شي حاجه. كيف كتشوفوا فانا غادي ننظم الخضيره ديالي كامله البنات. الخضيره عرفتي والشياط، العافيه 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 في الخضيره. ما كايناش شي حاجه البنات اللي كتعرف زعما شي ثمن اللي هابط ولا متوسط. والله القسم زعما الدرويش الى مقصح ومقصح بزاف. هنا كيف كتشوفوا البنات فانا الحامض اللي جبت غادي نشاركه معكم ان شاء الله. غادي ندير حامض مصير. هنا البنات لقيت الحامض بلدي وتصادفت معاه، والله الا البنات هو الوحيد اللي لقيته رخيص. الحامض ديال 3 دراهم فقط، هو بوحدو اللي رخيص. فجبت هنا واحد الكميه، جبت 2 كيلو تقريبا، 2 كيلو. فجبت ما بين الحامض البلدي والحامض الاخر العادي الرومي، ما عرفت. المهم غادي ان شاء الله بحول الله ندير حامض مصير.
بداك الحامض البلدي كيعجبني البنات. الحامض البلدي كيجي مصير، كيجي زوين بزاف، كيجي احسن من الحامض الاخر. هنا البنات كنحاول انني نمسح دوك لي زيكسيسوار د الفطور راكم عارفين، وننظمهم حتى هما في بلايصتهم. كذلك هاد السنيدقات هادو د الخضره ديالي غادي نحيد لي غنحيد، اكيد غادي نرمي الخضيره اللي راكم عارفين، الخضيره اللي كتكون لوات، الخضيره كتكون صفارت هكا ما بقاتش صالحه، وفي نفس الوقت ننظم الخضيره ديالي جديده. هنا البنات غادي ندير ان شاء الله بحول الله الطويجين بخيزو وبطيطه وهكا قريعه. الخضره ملي كتكون البنات جديده كتجي بالطويجين كتجي بنينه ولذيذه بزاف والله القاسم. المهم راكم شفتوا حطيت الطويجين ديالي في الاول باش يتشحر، درت خيزو بصيله وكذلك الحيمه. المهم حطيتهم باش يتشحروا، وكذلك باش يدخل شويه ديال الطياب اللحم. راكم عارفين اللحم كيشد شويه الطياب في الطاجين. ومن بعد ان شاء الله غادي نزيد ديك الخضيره ديالي مورا ما قشرتها. هنايا البنات غادي ان شاء الله بحول الله نزيد نكمل الخضيره ديالي، نستفها كامله وننظمها كامله في الثلاجه اللي حتى هي اكيد دوزت عليها البنات بواحد الشيفون فيه الخل هكا البنات. كيف قلت لكم نديرو الخضيره ديالنا في بلاصه اللي نقيقيه، في الثلاجه اللي تكون نقيقيه هكا البنات. الثلاجه ديالنا ما كتوسخش الا دوزنا عليها الشيفونه غير مره في الاسبوع. ومن الفوق اكيد راه ديك المسيحه تقريبا بشكل يومي راه ضروري. فين ما تمسحي البوطاجي ديالك، تمسحي البلاكارات ديالك، غدوزي حتى على الثلاجه من قدامك، فاكيد غادي دوزي عليها شيفونها من الفوق بشكل يومي هكا البنات. كتبقى كتشعل نقيقيه و غيبقى لك كلشي منظم، وحتى شي حاجه ما غادي تعلق لك ولا توسخ. صافي غادي ندخل ان شاء الله بحول الله الخضيره ديالي الثلاجه، كل حاجه غادي تشد بلايصتها ان شاء الله بحول الله. وغادي ندوز البنات على الكوزينه كامله بواحد الدوره. فاكيد غادي نغسل المعانات اللي عندي، غادي نمسح البوطاجي كامل، غادي نجفف كوزينه ان شاء الله بحول الله. وكذلك وسط الدار، خلاص انا وسط الدار البنات كيف شفتوا معايا في الفيديو اللي قبل، فانا هازه اولا محيده الزربيه فغير سديدرات هكايا، غير الارض كندوز على الشطيطبه ونجفف صافي. وها انا مساليه ساهله البنات، الشغل ساهل. مورا ما ساليت اكيد كيف كتشوفوا ها هي ديال الكوزينه ديال البنات كتشعل شعيل. البنات الا كتعرفوا شي برودوي البنات اللي يصلح لي لافابو البنات عندي كحل ماشي مصدي وانما كحل. هنا البنات حيد ديك البلاك ان شاء الله بحول الله. البلاك بغيت نصاوبو غادي نديه عند المعلم يتصاوب. وحيدتو البنات، حكيت الجناب ديالو، حكيت الى اخره. المهم راكم عارفين. هنا غادي نوريكم الطاجين. الطويجين ديالي هنايا ها هو دا كيطيب البنات. مورا ما استفت فيه الخضيره ديالي دابا، ودرت اكيد العطريه ديالي تما في ديك الكوكوط. العسل ديالي اللي شاركت معكم البنات البارح حيت خليته بارد، نهار اللي غادي نشاركو معكم اولا النهار اللي صبحت عليه فكان هو هذا. المهم وهاد البلاصه ديال البلاكه البنات راني كبيت فيها جافي لحقاش كيف كتشوفوا المهم حمرات تما كينيات. هنا الخبيز ديالي البنات مورا ما جبتو من الفران. الخبيز كيف كتعرفوا ديما كنحاول انني ننوع فيه. اليوم قرصت ولا بالبلبوله، تهيتو البنات بالبلبوله وحق الله هكا بغيتو بالبلبوله وطيب في الفران الزنقه. داكشي اللي درت، قرصت جوج خبيزات كبارين البنات ديال النفس وصيفطهم في الفران الزنقه هكا البنات. الطويجين ديالي من بعد ما طاب زدت له شويه ديال الزيتون اللي مرقد في الدار، كان هكا على هذا الشكل هذا غديوه بسيطه اللهم لك الحمد. ودزت البنات مورا الغديوه نوجد الكوتي ديالي ان شاء الله بحول الله. اليوم غادي نوجد معكم واحد البسبوسه بكريمه الحامض. صبح لي المذاق ديالها البنات فمي اليوم، قلت ولا بد ان شاء الله بحول الله ما غادي نوجدها. المكونات كانت كلها عندي في الدار، لذلك تشمرت على دراعي وقلت والله حتى نوجدها اليوم ان شاء الله وندير بها الكوتي انا وليداتي. كيف كتشوفوا فحضرت السيرو هو الاول البنات هكا يبرد لينا مورا ما طيب البسبوسه، لحقاش هاد الميني بسبوسه البنات غيار كطيب بالخف. السيرو ديالي درت فيه البنات كاس د الماء وزوج المعالق حتى 3 ديال السكر سنيده. نتوما كتحكموا في الحلاوه اكيد، اللي كيبغيو الحلاوه تزيدوا السكر، وواحد طرونش ديال الحامض صافي. وهنايا غادي ندوز باش نوجد معكم ان شاء الله الميني بسبوسه. هنا البنات داك السيرو خليوه يغلي لمده ديال 10 دقائق
كتحسوا باللون ديالو تبدل، وكذلك لا تكستور ديالو كتجي شويه كتقال، راكم عارفين مع السكر كتقال شويه. هنايا دهنت ليمول ديالي اولا الليمول ديالي دهنتهم البنات بالزبده، وغادي نرشهم بالسميده. على فكره البنات انا هنا غادي نوجد معكم هاد البسبوسه هادي اولا هاد لي ميني بسبوسه نوجدهم غير بالسميده البيضاء، وجاو البنات رائعين في المذاق، جاو شهوه منهم. وجا يعني اللون ديالهم فحال موجدين بالسميده الصفراء، ما كاينش فرق كاع بصفه نهائيه. بالنسبه للمقادير البنات فعندي خماره، ساشي الزهر اولا ساشي الفاني، كاس ديال السميده، وكذلك نص كاس الحليب، نص كاس الزيت، بيضه واحده، واحد رشه ديال الملح، ولوزيس ديال الحامضه ولا قشره الحامضه، معلقه البنات كبيره ديال الطحين فورس، وجوج معلقات ديال السكر سنيده اولا 3 على حسب الذوق. بالنسبه للخماره وساشي ديال الفاني اولا ساشي ديال الزهر فانا شاركتها معكم في الاول. انا هاد البسبوسه البنات ما فيا ما يبقى يضرب بيدي، فقلت اجي اليوم نصوبها في المولينيكس اولا في الخلاط الكهربائي. هكا البنات سريعه بزربه بزربه. خديت ديك البيضه ديالي وديك شويه ديال الملح، اكيد غادي نزيد ان شاء الله بحول الله السكر، وكذلك ديك الفاني ديالنا اولا ديك سكر منكه بزهرات البرتقال، والسكر ديالي هنا البنات انايا درت 3 ديال لا عفوا درت 2 معالق كبار عامرين مزيان ديال السكر. نتوما الا بغيتوها تكون حلوه بزاف فديروا 3. بالنسبه لي انا البنات الحلاوه ما كتعجبنيش بزاف، لذلك انا السيرو غيكون حلو والبسبوسه غتكون حلوه، غادي يكون داكشي حلو بزاف، فكنحاول ما امكن انني نقص شويه من السكر. صافي زدت ديك لوزيس الحامض، وغادي ان شاء الله بحول الله نطحن كلشي اولا نخلط كلشي في الخلاط الكهربائي مباشره. موراها البنات غادي نزيد الزويته. هنا راه كانت وجدات لي السيرو ديالي، فغادي نطفي عليها ونخليها على جنب تبرد باش منين نخرج البسبوسه سخونه نسقيها بالسيرو بارد. هكا كيتشرب مزيان وكتفرز البنات ديك السميده، كتفرز كل حبه على اختها وكتجي بنينه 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 البنات، بالخصوص الا درتوها وباتت ليله كامله في الثلاجه فراه كتصبح البنات لا غدلين غزاله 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 ما تشبعوش منها. هنا البنات زدت نص كاس الزيت، وكذلك غادي نزيد نص كاس ديال الحليب، وكذلك ان شاء الله بحول الله غادي نخلطهم مزيان في الخلاط الكهربائي. وموراها غادي نزيد المكونات الاخرى اللي بقات لي، الخميره والطحين والسميده اكيد. فالبنات السميده بالنسبه للسميده ديروا كاس د العنبه، نفس الكاس البنات اللي عبرتوا به المقادير حاولوا انكم تعبروا به حتى السميده. هنا غادي نزيد البنات السميده. شوفوا الخليط ديالي من بعد ما بياض غادي نزيد المكونات الاخرى. السميده هنا تقدروا تخدموها البنات غير بالخلاط اليدوي بالفوي، هكا ساهله دغيا كتوجد. انا كيف قلت لكم صراحه لحقاش كنركب بنتي البنات راني الشغل ما كنقضيهش بالساهل، راه من غير ملي كنكون هنا كنصور معكم كنحطها فوق البوطاجي، ولكن في اغلب الاحيان راه الكواليس البنات ما كيشوفهم حتى شي حد، ما كيعلم بهم حتى شي حد من غير الله سبحانه وتعالى. فراه البنات كتركب فوق ظهري والله القسم الا كتهدني الكتاف ديالي كطيحهم عليا، لحقاش كتنوض الدريصات والسنان راكم عارفين ما عندهاش الخاطر وغير معصبه، لذلك كندير لها خاطرها وكنركبها. المهم الله يغلبنا والله يقوينا باش نكونوا مع وليداتنا اجمعين. مورا ما درت الطحينه البنات والسميده وحتى ديك الخماره ديالي غادي نضرب الخليط مزيان هكايا البنات حتى يتخلط لي مزيان مزيان مزيان، ونحس بديك المكونات كلها تجانسات مع بعضياتها. صافي وغادي ندوز باش نكبو في ليمول ديالي. فضلا البنات وليس امرا. الا وصلتي حتى لهنا اختي الحبيبه فخلي لي واحد جيم، خلي لي كومنتار زوينه اللي تحفزني، وكذلك بارطاجي القناه ديالي مع العائله والاحباب هكا باش تعاونوني البنات نكمل الشروط ديال القناه. وكيف كنقول لكم ديما انا القناه البنات راه ماشي دايراها على قبل شي حاجه، انا دايراها فقط باش نعمر وقتي لا غير. اكيد كنشارك معكم حويجات لي زوينين، حويجات اللي كتفرح، حويجات اللي اقتصاديه، فاكيد نستاهل جيم البنات واكيد نستاهل كومونتير زوينه. كيف كتشوفوا هنا فبنتي كانت كتسنى ديك البسبوسه غير امتى طيب، غير امتى توجد.
فمورا ما خرجتها من الفران اكيد كيف كتشوفوا تما كاين راه عطيتها النص الاول وجات باش تاخذ النص الثاني فعطيتو ليها اكيد غادي نعطيها هي الاولى. وليداتكم البنات هما الاولى، حنا هادشي كله كنديرو على وليداتنا وتما راه ضاربينها غير على وليداتنا. كنوضو الصباح نخدمو غير على وليداتنا. المهم وليداتكم ثم وليداتكم ثم وليداتكم. كيف كتشوفوا هنايا انا راه نسيت راسي، بديت بالكريمه البنات، فهنا درت نص كاس الاول وكاس، يعني كاس ونص الحليب، كاس ونص البنات كافي، وانا شاطلي منه شاطلي من الكريمه، فلذلك البنات ديروا غير كاس راه كافي. كيف كتشوفوا هنا ما كاملش حتى الثلث عفوا ما كاملش حتى الربع د الكاس ديال الحامض، الربع د الكاس د الحامض. وهنا البنات غادي ندير معكم سنيده في الكريمه ديالي جوج على ما اعتقد درت ثلاثه لحقاش البنات دايرين الحامض دونك خاصنا شويه ديال الحلاوه. والحلاوه البنات نتوما كتحكموا فيها، كنقولها وكنعاودها، تقدري تزيدي السكر. بالنسبه لي انا فهاد الحلاوه كانت كافيه ووافيه. هنا البنات غادي ندير واحد المعلقه، انا كان خصني ندير 2 معالق البنات ديال الله يثبتنا على الشهاده ديال الكريم باتيسير، فانا بقى لي غير معلقه تقريبا، معلقه وشويه، فانا كبيتها كامله، خويت ديك الساشي ديالي كامله في الكاسروله، وزدت معلقه ديال النشا تقريبا في الطوطال كامل هي 2 ونص. تقدروا ديروا النشا، تقدروا ديروا الكريم باتيسير. فانا درت الكريم، خلطت ما بين الكريم باتيسير بقات لي معلقه ونص، وزدت معلقه هكايا ديال النشا. كذلك زدت واحد الساشي د الفاني، الا درتو الفاني في الاول ديروا الفاني عاود في الاخر، الا درتو ديك سكر بنكهه البرتقال فديروا عاود سكر في الكريمه. هادشي اللي درته البنات. مورا ما بغيت نطفي عليها او لا قريبا نطفي عليها صافي فاش كانت وجدات كيف كتشوفوا درت واحد المعلقه ديال لوزاس الحامض او لا ديال قشور الحامض وضفتها للكريمه ديالي وخلطت مزيان مزيان مزيان، ومباشره غادي ندوز البنات باش نوزعها فوق البسبوسه ديالي او فوق اليميني بسبوسه ديالي. كتكون البسبوسه ديالنا ولدات والله الا ولدات، شوفوا البنات ما عرفتش شكون غيولد، المهم كتكون بردات خدات حراره يعني اللي مزيانه، وكذلك البنات تشربات السيروم مزيان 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 مزيان. دزت زينتها البنات بطريفه الحامض، وكذلك زينوا بالحبق، زينوا بفليو، زينوا بالنعناع اللي توفر، اي حاجه خضراء دوزوا على باباها. فانا البنات قلبت ما لقيتش الثلاجه ديالي فيها النعناع، ما جايباش النعناع البنات. انا كيعجبني النعناع صراحه، ولكن الزوج ديالي ما كيبغيش، فقليل فين كنجيبو للدار هكا بالخصوص غير في الصيف، فما لقيتش النعناع وديبانيت راسي البنات بالموجود. ديروا الحبق، ديروا الفليو كيف درت انا، ديروا النعناع، المهم اللي توفر. المهم هو اننا وكيف كنقول لكم ديما شعارنا ما نخليوش راسنا بلاش، ما نخليوش وليداتنا بلاش، المهم ديبانيت راسي البنات بالموجود. وجات البسبوسه ديالي البنات اكثر من هائله واكثر من رائعه، غير تبعي الخطوات راه غادي تجيك ان شاء الله بحول الله ناجحه 100%. عرفتي ولا خليتوها باتت، فانا لا غد لينا البنات فطرت بيها مني باتت البنات وبردات مزيان في الثلاجه، عرفتي وكتفرز الحبه على اختها، وكتجي البسبوسه ديالكم رائعه رائعه رائعه، وديك الكريمه اكثر من رائعه البنات. الكريمه د الحامض فراها انا شاركتها معكم اقتصاد ديال كريمه الحامض بدون بيض، جات رائعه ولا اروع. وكذلك شي حاجه اللي هماويه هكا صالحه للضياف، صالحه نضيف الغفله والى اخره. المهم البنات الى وصلتوا حتى لهنا اكيد ما تنساوش اختكم عاود من لي لايك. السلام عليكم الى فيديو قادم ان شاء الله. كنتمنى انني نكون خفيفه ظريفه على قلوبكم. باي باي.